السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفات اقتصادية جزائرية مع نينا. اليوم راح نشارك معكم مشروب سحري يوالم من النساء للرجال حتى للأطفال. المهم اللي عنده ألم في الصدر، نزلة البرد، سعال، نقول لك جربي هذه الوصفة وادعي لي دعوة الخير. هنايا بلا ما نطول عليكم نروح مباشرة للمقادير تاع هذه الوصفة. هنايا واش عندي 2 كيسان تاع ما، ضفت لهم هنايا عندي يعني هديه ماهوش هنا هذا هو سيرو. اليوم انا رايحين نديرو سيرو. انا رايحه نضيف له زوج فناجل تاع سكر. فنجال اللي نستعملوه يعني في القهوه كحله هذاك صغير، ولا فنجال تاع لاتاي نديرو 2 كيسان تاع سكر. يعني هذه الوصفه مكونات تاعها طبيعيه اقتصاديه، راح تتحصلوا على مشروب ولا سيرو. يعني حتى اللي يحبوا يقووا المناعه ديالهم هم رايحين يشربوه. هنا ما تبخلوش عليا فقط باللايكات فضلا وليس امرا، باش يوصل الفيديو لاكثر عدد من الناس ويكون الاجر ليا وليكم ان شاء الله. هنا بعد ما ضفت السكر انا رايحه نضيف مغرف تاع صغيره تاع قرنفل. يعني الفوائد تاع القرنفل على بالنا كامل بلي مليح يعني للصدر. هنايا عندي هذا العرق الاحمر ولا الخلجلان ولا كل واحد كيفاش يسميه، راهم يستعملوه ثاني حتى في الشاي. الفوائد تاعو شوفوها ايضا، تقدروا ديروا عليها بحث، يعني فوائد عظيمه للصدر ايضا. هنايا انا غسلت غير 3 هكذايا 3 قطع صغار، غسلتهم وضفتهم. هنا نخلط تحريكه خفيفه بهذا الشكل ونروح نديرها على النار. يعني هذا عن تجربة شخصية، نتمنى شفاء من الله، شفاء لجميع الناس إن شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا المرض إن شاء الله. هنايا نحطو هكذا كما راكم تشوفوا، نحطو على نار متوسطة. بعد الغليان نخلوه يغلي حتى يغلي البنات. بعد ما تشوفوه غلا أنا رايحة نضيف له 2 طرونشات تاع القارص بهذه الطريقة، ونخلوه يغلي مدة 10 دقائق. هنا أنا سرعت لكم الفيديو باش يكون فيديو مختصر ومفيد إن شاء الله. هنايا بعد ما جازوا 10 دقائق نروح واش ندير، نروح هادوما المكونات يعني هذا السيرو هاوليك، يعني كيفاش اللون تاعو اللي تحصلت عليه. هنا بعدها أنا رايحة نضيف له مغرف صغيرة تاع عسل الشفاء ولا أي عسل حر عندك، يعني أي نوعية تاع عسل حر عندك. بعدها يعني نخلوه يبرد تماما، وانا رايحين نديروه لداخل قارورة. من الأفضل يعني تكون زجاجية وتكون معقمة، لكن قبل هذايا يعني لازم نحو يعني هادوك لي طرونش تاع القارص كما راكم تشوفوا في الفيديو. هذا المشروب ولا سيرو او رايح يشد معاكم حتى 3 شهور. طريقة الاستعمال اكو رايحين تشربوا مغرف صغيرة فقط قبل ما ترقدوا. اذا كان عندكم سعال حاد اكو رايحين تشربوا وحدة الصباح كي تنوضوا وحدة قبل النوم. يعني باختصار طريقة الاستعمال انا رايحين نشربوا مغرف، يعني كل ليلة انا رايحين نشربوا مغرف، ولازم ضروري نحو هذوك لي طرونش تاع القارص باش ما يفسدش معنا هذا المشروب. يعني هذا هو طريقة الاحتفاظ تاعنا به، وراح يشد لكم يعني لمدة 3 أشهر. إذا حتمدوا هذا المشروب للأطفال يعني لازم يعني تنقصوا الكمية تاع الخنجلان وتنقصوا الكمية تاع القرنفل باش ما تكونش مضرة لصحة أولادنا، وبالشفاء العاجل لجميع المرضى إن شاء الله.